السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. معكم الكوتش عبد الله. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، وتعليقاتكم مهمة نأخذها بعين الاعتبار. ما العلاقة بين الاكتئاب والتوتر والقولون العصبي، وبالإضافة إلى الغذاء الصحي؟ فعلا هناك علاقة حميمة ووثيقة جدا، بحيث التوتر يترسب عليه الاكتئاب، ثم مشاكل البطن، وضمنها القولون العصبي. لنرى كيف تبدأ المشكلة، ونقول أن كل الأمراض مرتبطة ببعضها، ونبدأ حلقتنا بالاكتئاب. تقريبا كل الناس يأتي عليهم يوم كئيب لا يطيقون أن يفعلوا شيئا، بل فيهم من تستمر معهم أيام وشهور وسنوات، الله المستعان. الاكتئاب يبدأ بصدمة غير متوقعة حسب نفسية الشخص كيف يتقبلها، وحسب تربيته والأشخاص الذين حواليه والمجتمع والتقاليد والعادات. تكون الصدمة بعض الأحيان قوية جدا، منها فقدان أحد الأقارب، أو خسران في تجارة، أو سلب منك حق من حقوقك، أو حتى سماع كلام لا تطيقه فتصبح متوترا. المشكلة الأكبر حينما تكتمها في نفسك، الإحساس بالنقص أمام الآخرين، أو حتى الاعتداء أو الحقد والانتقام. كما يقولون شديد الغضب. المسألة مرتبطة بنمط حياتك وطموحاتك في الحياة. كل منا يخطط حياته بيده، وهذه لا تتنافى مع أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد. فقدان أحب الناس إليك. أحبب من شئت فإنك مفارقه، لازم الاستعداد لها، إنها حاصلة لا محال. المال والتجارة والبنين رزق من الله، فلا تظن أن ذكاءك أو خبرتك هي من وصلتك إلى ما أنت فيه، وهذه كذلك لا تتنافى مع السعي والاجتهاد. منهم من سلب منه حق من حقوقه فعاش في حالة من الاكتئاب رهيبة. ممكن ابتلاء، فلتصبر ولتحتسب. كما يقولون خيرها في غيرها، وراجع أخطاءك، فممكن عملت شيئا عن غير قصد فجاء العقاب بالمثل. سماع كلام غير مرضي، خاصة عند صغار السن، من الآباء أو من أصدقاء الشارع أو من المدرسة، أو الاستهزاء بالمعني عن إعاقة في الكلام أو الجسد، فيصبح ملقب بتلك الإعاقة. الإحساس بالنقص يجعلك تفرض شخصيتك حتى يتقبلك الطرف الآخر، ينفق عليهم من ماله حتى يرضيهم. فإن كان المعني ضعيف الشخصية أو المال، فهذا نوع آخر من الاكتئاب. كم منا من أوذي بشتى الطرق من أجل حاسد أو حقود. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوصني. قال: لا تغضب 3 مرات، فإن دل على شيء دل على أن الغضب يؤذي النفس والجسد. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، كل نفس ذائقة الموت. من ناحية الرزق يقول الشافعي: علمت أن رزقي لن يأخذه غيري فاطمأن قلبي. وإن كان لك أطفال عاصين فإنك لا تهدي من أحببت، ولكن الله يهدي من يشاء.
الهدوء والطمأنينة في كل شيء. كثيرا ما نستعمل جملة قدر الله وما شاء فعل، وللأسف لا نعرف معناها. لا تنسى أنه كما تدين تدان، فعليك أن تراجع شخصيتك كيف كنت من قبل، فإن الطبع يغلب عن التطبع. هذه مقدمة وكان لا بد منها. ما أنزل الله من داء إلا أنزل له دواء، علمه من علمه وجهله من جهله. علينا ألا نستسلم لأي مرض أيا كان، نفساني أو مرض جسدي أو حتى إعاقي. من أسباب القولون العصبي ما ذكرته آنفا، وأسباب أخرى نتطرق إليها الآن. كل الباحثين يقولون أن القولون العصبي لا تعرف له أسباب. من ضمن الأسباب وليس الحصر القلق والاكتئاب. القولون العصبي هو اضطراب شائع يؤثر على الأمعاء الغليظة، تشمل العلامات والأعراض التقلصات وألم البطن والانتفاخ والغازات والإسهال والإمساك أو كليهما. القولون العصبي هو مرض مزمن تحتاج إلى إدارته على المدى الطويل، ولكن بشيء من البحث والعزيمة ممكن تنجح في التخلص منه. أول خطوة ممكن تراها غريبة هي التنفس العميق. نعطي بعض الأمثلة: لما تشتري عطر وأول ما تشمه تحس بالسعادة، كذلك لما تغير المكان من البيت إلى الحديقة أو الغابة، وحتى لما ترى البحر ترتاح نفسانيا وتستنشق الهواء، فعلا هي راحة البال. التنفس العميق يزيل الحزن من القلب والنفس، وكذلك يفتح الشرايين ويسري الأكسجين في كل الذات. وغالبا سبب ضيق النفس نقص من الأكسجين. بالطبع مع كل ما ذكرته في الحلقات السابقة من نوم وأكل صحي ورياضة وصيام متقطع وصيام عادي ونمط حياة مثلي، تعتبر اللويزا أو الميليسا الليمونية المهدئ للقولون العصبي خاصة والجهاز الهضمي عامة، والتخلص من الأرق وتحسين جودة النوم وتعزيز عملية الهضم، وحماية الجهاز الهضمي من الإصابة بالمشكلات المختلفة، التقليل من خطر الإصابة بالالتهابات، المساعدة في خفض حرارة الجسم المرتفعة. أجريت دراسة على الحيوانات ووجد أن مستخلص جذور اللويزا يقلل من عدد نوبات الإسهال، كما يستخدم النبات محفزا للهضم في الطب الشعبي في شمال أمريكا. وتستعمل اللويزا في حالات اضطرابات الجهاز الهضمي المصاحبة للتوتر لما له من تأثير مهدئ. وعندنا الشيح أحد أروع الأعشاب الذي دائما متوفر في بيتنا. من فوائد شرب الشيح على الريق إنه يساهم في الحد من الالتهابات، وقد يعالجها أيضا إن وجدت. كما وجد أن شرب الشيح على الريق قد يساعد في تخفيف مرض كرون الذي يتميز بالتهاب بطانة الجهاز الهضمي. وقد تشمل أعراض الكرون الإرهاق، الإسهال، تشنجات البطن ومشكلات أخرى في الجهاز الهضمي. استخدامه كمنشط للجهاز الهضمي هو في الواقع أحد أهم تطبيقات الشيح، وهو قبل كل شيء دواء للمعدة.
فالشيح مفيد كذلك لعسر الهضم وآلام المعدة وقلة الشهية، بالإضافة إلى المشاكل المرتبطة بالحرقة وانتفاخ البطن. المرق المصنوع من عظام الحيوانات عنصر أساسي في النظام الغذائي للإنسان. يعتقد أن مرق العظام منزلية الصنع، تحتوي على مغذيات صحية لنباتات الأمعاء وبطانة الأمعاء، وأفضلهم كراعين البقر. طريقة استخدام الشيح كالتالي: على معدة فارغة ملعقة صغيرة من الماء الساخن، يغطى الكوب ثم ينقع لمدة 10 دقائق ثم يشرب. الصبار ملين طبيعي لاحتوائه على الألياف، يمكن أن يسرع عملية الهضم ويزيل أي صعوبات في الطريق. تناول عصير الصبار وشربه بجرعات معتدلة طوال اليوم يمكن أن تحسن بشكل كبير طريقة عمل الأمعاء، كما وصى به رسول الله صلى الله عليه وسلم مع حب الرشاد أو الثفاء. والطريقة أن يستعمل الأول في الصباح والآخر في المساء بالماء الساخن. وربما تكون الحقنة الشرجية الذي يطلق عليه أيضا العلاج المائي للقولون أحد أكثر علاجات القولون فعالية. يتم استخدام من 2 إلى 6 لترات من الماء المقطر لغسل القولون برفق. من خلال التدليك اللطيف للبطن يتم التخلص من الرواسب القديمة من البراز المخاطي، ثم يتم التخلص منها بعد ذلك بواسطة الماء. في غضون فترة زمنية قصيرة يمكن للقولون التخلص من كميات كبيرة من النفايات المحاصرة التي قد تستغرق سنوات عديدة لتتراكم، خلال جلسة من 40 إلى 50 دقيقة من الري القولوني. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ومشاركة الحلقة مع آخرين. المرجو استشارة دكتورك الخاصة بك، وشكرا. هذه كانت حلقة على السريع، ونراكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.